أذنبته टुकड़ी मेरी आमदन वक़स्बाती أو فتوان sama zawa da pata sa कड़ी सिरन यार पपटा कड़ी au ya me papata kadi أو यार पपटा कड़ी أو علانية قوة أو यार مختارة कड़ी au alaniyatan أو علانية أو यार مختارة कड़ी wa atubu ilayhi وأتوب إليه ستوبوا بعد مغتا من الذنب الذي يقول أغنى ونكتب وبصر أعلم التمات علمي ومن الذنب الذي يقول أغنى ونكتب وبصر لا أعلم التمات علم نشتا تبتو ستوبوا وبصر عنه دعنا da'ina داعينا ومن الذنب الذي يقول أغنى ونكتب وبصر لا أعلم التمات علم نشتا إنك أنت بشكته علام الغيوب allamul ghuyubi علام الغيوب تختار ah علام الغيوب allamul ghuyubi علام الغيوب تختارون كالغيوب takhka تختارون kaunki da كالغيوب uyubi ha وستار الغيوب أو تبتون كالغيوب وغفار السلوب أو تكنون على مفتون او ته maaf kaunki da gunahunu walaye ولا حول أو نشتى يكونون بس كده طاقات ولا قوة أو ينكي او nada ne kai ka أو wala ندر quwwa يكي كون قوة إلا بالله مقر الله تربدي على العلي العظيم أغوجت شانا ندولي ah وقام كلمة رسي كفر الله وقام كلمة رسي كفر اللهم يا الله إني أعوذ بك فتاسرا kana gwaram أنا ولم فتاسرا من أن نتولا خبرنا da hage da tulum wa da hage لا خبرنا مشركا إذا شاركتكم بك فتاسرا شيئا سشيز ah علم وأنا أعلم به أو ما تبعيب عن علمي yawmen baya اللهم يا الله إني أعوذ بك سبحانه وتعالى من أن da hage دعينا لا خبرنا مشركا إذا شاركتكم بك واستأثر شيئا سشيز an ah وأنا أعلم bihi وأنا أعلم به أو ما تبعيب عن علمي ah واستغفرك أو أنا Zabakana غارم. زبخنا غارم stana دعيانا stana تستانا lima la بما لا lima لماذا ah أعلم به أو ما أو ذهابنا. ما تباغي عن علمي ah tubuto تبتو ستوبوا باسم عنه أداعنا da hagina داعينا وتبرأت سبيزارا من الكفر تكفرنا والشرك أو الشركنا والكذب أو دروغنا والفواحش والغيبة. أو غيباتنا ghibatna أو غيبتنا والبدعة أو بدعاتنا والنميمة أو شغلنا والفواحش أو دروغنا hmm? والفواحش والfawahishi والفواحش أو بهاي قانون wow yawmen sabab kada والبهتان أو بهتان والمعاصي كلها أو qulu gunahunna طول جناحنا وأسلمت aw ma وأسلمت ما إيمان دوري وأقول سوايما لا إله اشتد لا يقطع عبادة إلا الله سوى ذي واللهنا محمد muhammad